السلام عليكم، صحة رمضانكم، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. انا الحمد لله يا ربي. Alors كيما العادة اليوم جيت نشارك معكم les tartelettes au citron décorées ب la meringue italienne. Donc اللي عندها مشكل مع la meringue غادي نقولها باللي اليوم نسي هاد ال problème تاع la meringue ما تخرجلكش، نسيها معايا. Bon، نشوفوا مع بعض المقادير، بسم الله. كيما راكم تشوفوا هنايا عندي 150 غرام jus تاع الليمون، donc عصرت الليم تاعي حبات عصرتهم. عندي 200 غرام سكر عادي، عندي زوج صفار بيض وحبه كامله، وعندي كما راكم تشوفوا هنايا 100 غرام زبده. Alors الحاجة الاولى نجيب une casserole تاعي، ندير فيها jus de citron، ندير فيها السكر تاعي كما راكم تشوفوا، نخلطهم بارد في بارد. بعد ما خلطتهم alors que نضيف زوج صفار بيض مع حبه كاملة. Bon، هنايا انايا زدت la vanille كما راكم تشوفوا، ودرت هنايا قشور الليمون. Alors اللي يبغوا يديروا يعني le colorant تاع le citron يزيدوا ال colorant ولا يديروا، voilà. Alors هنايا خلط les ingrédients تاعي كاع كيما داروا، درتهم على نار زائدة كيما راكم تشوفوا، قعدت نخلط وبدا هنايا يغلي لي. كي يبدا يغلي لكم خلوه يغلي لكم très très bien حتى هذيك la crème تاعكم غادي تعقد لكم كيما راكم تشوفوا بهذه الطريقة. Bien sûr انا درت على نار زايدة. Alors كي يغلي لكم الخطرة الاولى ما طفوش عليه، خلوه يزيد يغلي لكم باش la crème تاعكم تعقد لكم عفوا. Alors كي غلى لي كيما راكم تشوفوا درت الدهان تاعي دوبته très très bien وخليته يبرد لي هذيك la crème، خليتها تبرد لي غاية، voilà. Alors هنايا بعد ما بردت لي تماما، هنا جبت les tartelettes تاعي كيما راكم تشوفوا، وجبت هنايا une louche بديت نعمر la crème في les tartelettes. هذا مكان. بعد ما عمرتهم بالكريمه تاعي كيما راكم تشوفوا، alors دخلتهم في الفريجيدير، خليتهم عفوا يبردوا لي ويريحوا لي. هذا مكان. Bon، هنا بالنسبة la meringue كيما راكم تشوفوا درت 90 غرام بيض البيض. Bon، 90 غرام انا جاتني جوج حبات وشوية من البيض البيض، يعني ça dépend كل وحده والحجم تاعها، voilà. Donc عندي 180 سكر عادي وعندي 50 غرام الماء، voilà. Alors كيما راكم تشوفوا على نار عفوا زائدة درت يعني الاولى السكر تاعي من بعد الماء تاعي درتهم يغلوا لي très très bien. كي بدا يغلى لي في الغليه الاولى يعني دير لي هذوك الفقاعات الكبار كيما راكم تشوفوا. Alors هنايا بديت نطلع في البياض البيض تاعي، قعدت نطلع فيه ما خليتهاش يطلع لي كاع، يعني c'est bon. كي يبدا يعني هذيك la meringue تبدا تتضاعف لي كيما راكم تشوفوا، يعني ما طلعتهاش كاع، في النص تاعها ديروا هذاك يعني هذاك le sirop ديروه. هذا ما كان. Alors قعدت نضرب فيها بال batteur تاعي كيما راكم تشوفوا حتى يعني هذاك الاناء اللي راكم دايرين فيه la meringue باش تخلطوها يبرد لكم كاع، يعني ما تولي لكمش حامية كيما راكم تشوفوا. هذا هو السر تاعها، يعني قعدوا تضربوا فيها بال batteur حتى تبرد لكم تماما. Donc هنايا درت la meringue تاعي في la poche كيما راكم تشوفوا، و pochit les tartelettes تاعي، يعني ال pochage كيما تبغوا. انا يعني درت بزاف تاع les pochages وقعدوا تبوشوا حتى تتعلموا، هذه هي. Donc درت هنايا les tartelettes تاعي في le plat كيما راكم تشوفوا، دخلتهم في le four تاع résistance، شعلت عليهم من الفوق يحمروا لي شوية. Alors عسوهم حرزوهم، يعني هي ينحرقوا لكم، يعني خلوهم غير دقيقة عسوهم وخرجوهم. هذا ما كان، يعني يحمر لكم غير شوية. Voilà، هذه هي وصفه اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم. صحة فطوركم ومع السلامة.